She said similar the same. واش les pilotes، نتمنى تكونوا كتسمعوني مزيان حيت مركب ال GoPro ديال ماشي ديالي. ال GoPro ديالي مشات تخسرات، نركب واحد ال GoPro خلاص ما فيهاش l'adapteur ديال الميكرو. نتمنى تكونوا كتسمعوني مزيان. اليوم غادي نديرو واحد ال cortège على الدراري صحابنا اللي توفاو الله يرحمهم، البنت مريم الله يرحمها، والصديق مراد اللي كان تا هو خدام في المحل هنايا اللي توفاو نهار العيد. جينا نديرو شي cortège على قبلهم. غادي نديرو غير واحد ال petit tour هنا في مكناس ان شاء الله وندوزو للدار ديال المرحومه. After that غادي نضربو دويره وندوزو ان شاء الله للقبور، نزورو غير القبر ديالها. الدري خلاص في سيدي قاسم مدفون، غادي نترحموا عليه غير من بعيد à distance داكشي. المهم خليكم دابا حتى نديرو ال départ ان شاء الله. هادو هما الدراري تي préparer بعدا les bandes ديال اليدين باش يكون كلشي bien équipé، كلشي مجموع. Sinon راه باش ما يجيش شي واحد مثلا من برا المجموعة ولا شي حاجة ويدير شي حاجة اللي ماشي هي هذيك تلصق لينا حنايا. كاع الدراري اللي مجموعين هنا غادي يديروا les bandes ان شاء الله باش يكونوا معروفين. يلا نخليكم تنقلعوا ان شاء الله. سي محمد، تحياتي. لا ديري لها لا. هو تي préparer les bandes، غتكون غير bande بحال هادي عادية وصافي. هما الدراري تيلصقوا اللعيبات 3 المترات. هنا جاو دراري من فاس، دراري من مكناس، يعني دراري صحابنا مجموعين وصافي. يعني ما تجمعش كلشي، مازال دراري وحدين اخرين. كاين اللي عنده déjà شي engagement، شي لعيبه، تنلوموش بنادم. خلاص انا ما عنديش موتور، نسوق الموتور ديال الصديق. فين هو؟ لا سيم 200 ديال مازال double V. غير باش تعرفوا هادي راه البيع، تا شي واحد قبل ما نلوح la vidéo تبارك الله ما دارش شي واحد هي البيع. راه مازال يلاه ضرب 400 كيلومتر، مازال بالبلاكه ديال ال double V. وفيها تقريبا علينا شي 6000 درهم ديال العماره، كثر من 6000 درهم. المهم plus ou moins 6000 درهم ديال العماره. واحد عافاك، واحد عافاك، واحد واحد. يا خويتي الرجيله ديالنا. استاذي. Allez les gars. دراري باش نكون صايق راه ما يتسمع لكمش الصوت حيت ما فيهاش كيما تكون l'adapteur ديال الصوت. Alors غادي تسمعوا الصوت ديال برا وصافي، الصوت الماطر. المهم هذا غير فيديو partager معاكم. سير معايا. واش باقي شي واحد؟ صافي سير. صافي يلا. دابا انا وصلنا للدار ديال المرحومة الله يرحمها، الدار ديال الوالدين ديالها. الدراري هما التحقوا كاملين الحمد لله، كلشي سلامات. الاب ديال المرحومة الله يرحمها. دخلنا دابا للدار ديال المرحومة الله يرحمها، قرينا الدعاء شوية ديال الذكر، ترحمنا عليها الله يرحمها. غندوزو دابا ان شاء الله للمقابر، mais محال الكاميرا واش وصلنا. المهم غنقد نسالي الفيديو دابا شوية باش نتوما تكونوا على بال. دابا ان شاء الله غادي نتوجهوا للقبور، نمشيو للمقابر ديال فين خونا الله يرحمها. هادشي تيخليك تراجع نفسك مع ربي وداكشي اللي كدير فوق الموطور، يعني كتعرف شنو تابعك من بعد، شنو تابع عائلتك، راه ماشي شنو اللي تابعك نتايا. اما انت صافي راك كطفى، كتبقى كونيكتا في مرة.